أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الشيطان الرجيم الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والشمس وضحاها وضحاها والقمر إذا تلاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والنهار إذا جلاها إذا नहीं إذا إذا والنهار إذا جلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والليل إذا يغشاها إذا يغشاها إذا يغشاها والليل إذا يغشاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والسماء وما بناها والسماء وما بناها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والأرض وما طحاها والأرض وما طحاها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها ونفس وما سواها ونفس وما سواها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها वत्तक नहीं, एक तो काफ को सही से ये करना है, उसके बाद हुरूफ कलकला के 5 हरफों में से है, इसलिए यहाँ पर आवाज़ को पढ़ते वक्त इनके मखरज और टक्कर खाकर अलग हो जाएंगे। फ़अल्हमहा फुजूरहा व तक़वाहा व तक़वाहा क़द अफ़लह मन ज़क्काहा قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها وقد خاب من دساها फिर से वक़द ख़ाब मन दस्साहा وقد خاب من دساها सबक निकालिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम بسم الله الرحمن الرحيم वल्लाती यअतीनल फ़ाहिशता واللاتي يأتين الفاحشة यअतीनल फ़ाहिशता يأتين الفاحشة या में हमज़ा साकिना है, हमज़ा साकिना को झटका के साथ पढ़ते हैं। यअतीनल फ़ाहिशता يأتين الفاحشة मिन निसाइकुम من نسائكم मिन में यहाँ पर गुन्ना करेंगे। मिन निसाइकुम من نسائكم फस्तशहिदू अलैहिन्ना فاستشهدوا عليهن
अर्बअतम मिनकुम, अर्बअतम मिनकुम, मिनकुम नहीं, इख्फा करेंगे, मिनकुम, मिनकुम, अर्बअतम मिनकुम, अर्बअतम मिनकुम, फ़इन शहिदू फ़अम्सिकूहुन्न फ़िल बुयूति, فإن شهدوا فأمسكوهن फ़िल बुयूति في البيوت हत्ता यतवफ़्फ़ाहुन्नल मौत حتى يتوفاهن الموت औ यजअलल्लाहु लहुन्न सबीला أو يجعل لهن سبيلا वल्लज़ानि यअतियानिहा मिनकुम واللذان यअतियानिहा मिनकुम يأتيانها منكم फ़आज़ूहुमा فآذوهما फ़इन ताबा व अस्लहा وإن تابا وأصلحا وأصلحا فأعرضوا عنهما فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما إن الله كان توابا رحيما إنما التوبة على الله للذين إنما توبة توبة على الله الذين No. إنما التوبة على الله للذين إنما توبة على الله للذين على الله हिल नहीं है على الله للذين है على الله للذين يعملون السوء بجهالة يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله من قريب يتوب الله عليهم يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما وكان الله عليما حكيما وليست التوبة للذين يعملون السيئات وليست التوبة للذين يعملون سيئات سيئات حتى إذا حضر حتى إذا حضر أحدهم الموت أحدهم الموت قال إني تبت الآن قال إني تبت الآن وللذين يموتون وهم كفار والذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما अलीम नहीं अलीमा أليما
يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها لا يحل لكم أن ترثوا النساء ولا تعضلوهن لتذهبوا ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة إلا أن يأتي بفاحشة بفاحشة مبينة مبينة وعاشروهن بالمعروف وآخرون بالمعروف فإن كرهتموهن وإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا خيرا كثيرا وإن أردتم استبدال وإن أردتم استبدال زوج زوج مكان زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا بهتانا وإثما مبينا